حاجة مهمة فرقت معايا في التمرين كنت بنساها ومعظم الناس بتنساها لحد دلوقتي، بس لما درستها وجربتها حسيت ان فوائدها عديدة جدا. تعال نشوف ايه هي الحاجة دي. هي static stretch، الاطالات الثابتة. والاطالات الثابتة بتكون بعد التمرين لمدة 10 دقائق as a cool down او تهدئة بعد التمرين، لان جسمك بيكون في توتر كبير جدا وتحت ضغط عالي وضربات القلب سريعة، فما ينفعش انك تبطل التمرين مرة واحدة. لازم تعمل حاجة اسمها الكول داون، والكول داون بس مش فايدتها ان هي تهدي الجسم. تعال نشوف الفوائد المهمة. هنقسم الفوائد بتاعتنا الى فايدة عقلية وفايدة جسدية. الفايدة العقلية اكشلي هي منتلي، لان التمارين الاطالات الثابتة بعد التمرين بتخلي الفوكس بتاعك او التركيز بتاعك احسن، وكمان بتخليك مديتيشن وهادي اكتر، وكمان بتريلاكس هرمون الكورتيزول اللي جسمك بيفرزه في التمرين، فيبدا يقلل معايا التوتر وتبدا تحس باسترخاء بعد التمرين. تمارين الاستاتيك ستريتشن لو بتعملها قبل النوم بتبدا تساعدك انك تنام وتبقى ديب سليبي، يعني تنام نوم عميق وتحس انك مرتاح في النوم بتاعك. الفايده الجسديه زياده العضلات. هل في تمارين الاستاتيك ستريتشن بتزود معايا العضلات؟ ايوه، بس بطريقه غير مباشره. تقلل افراز هرمون الكورتيزول اللي هو الهرمون الهدام، وهرمون الكورتيزول بيتفرز في الجسم بعد تمرين عالي الشده، فتبدا تقلل افراز هرمون الكورتيزول عن طريق استرخاء جسمك، فيبدا هرمون الجي اتش يعلى وهرمون الكورتيزول يقل، فيبدا يحصل معايا النمو العضلي. ساعدها على التخلص من الالام المصاحبه من التمرين. حاجه اسمها دي او ام اس، هو عباره عن الم ما بعد التمرين تاني يوم. لما انت بتتمرن رجل وتصحى تاني يوم بتحس ان رجلك مش قادر تمشي عليها، هو ده الدي او ام اس. ليه بيحصل الكلام ده؟ عشان اللاكتيك اسيدز اللي جسمك بيبدا يفرزه في العضله، فبتحس ان انت بتتمرن كده تحس ان العضله فيها بيرنينج او بتولع، هو ده اللاكتيك اسيدز. بيبدا يعمل الاستاتيك ستريتشنج انه يقلل افراز اللاكتيك اسيدز، فتحس ان انت مرتاح بعد التمرين او تاني يوم ما يبقاش فيه وجع رهيب. يعني لو انا بتمرن نص عده انا بجيب العده كامله، وده بيحصل امتى؟ لما يبدا الاوتار والاربطه من الاستاتيك ستريتشنج تبدا تاخد وضعها الطبيعي ويحصل لها تدفق في الدم عالي جدا، فيبدا يكون الاداء او المرونه بتاعتها سهله، فادائك في التمرين او الار او ام بيكون بمعدل كامل فول رينج اوف موشن. لو انت بتتمرن وشادد في التمرين والقوه والعضليه بتاعتك بتزيد وحصل لك اصابه، بيحصل ايه؟ بتبدا تقل تاني. طيب لو احنا بنتمرن ستاتيك ستريتشنج ده بيديك فرصه كبيره بنسبه 30% من تقليل الاصابات اللي بتحصل في التمرين، وعشان كده هي بتوصل للاربطه والاوتار تدفق دم، فيبدا يقلل معايا الاصابات او التنشن اللي بيحصل في الماسلز او بيحصل في الاربطه والاوتار، وكمان بتخلي المدى الحركي بتاعك زي ما احنا قلنا كويس، فعلشان كده بتحس ان انت مرتاح ومش بيحصل اصابه لانك بتتمرن باداء صح. انت شخص بيتمرن في الجيم عشان يزيد عضل، فالستاتيك ستريتش مهمه ليك. ولو انت شخص بيتمرن في الجيم عشان يخدم رياضه تانية زي كره القدم او التنس او السباحه، الستاتيك ستريتش اهم واهم ليك. ليه بقى؟ علشان الستاتيك ستريتش بتزود عندك الموبيليتي وبتزود عندك الفلكسبيليتي اي المرونه والليونه اللي بتحصل في جسمك، فبتحس ان انت مش جسمك متخشب ما فيهوش لياقه او ليونه. كده لازم تهتم بالستاتيك ستريتش بعد التمرين عشان يحصل معاك فلكسبيليتي ويكون جسمك مرن وبتقدر تتحرك بصوره اسرع. دايما بيترسخ في الاذهان ان جسمنا او جسم لاعب كمال الاجسام هو جسمه متخشب ما عندوش لياقه او ليونه، ولكن الستاتيك ستريتش بيعمل عكس ده. ولو قدامك في الفيديو دلوقتي ابطال كمال اجسام بيعملوا حركات بهلوانيه محدش اصلا في الجسم العادي الطبيعي بيقدر يعملها، وده عن طريق التدريب والستاتيك ستريتش اللي بيعملوه بعد التمرين. ما كنتش انا اقتنعت ان الستاتيك ستريتش مهم قوي. اعمل ايه بقى؟ كل اللي انت عليك تعمله بعد ما تتمرن التمرين بتاعك هتبدا تقعد على الارض وتريلاكس وتشوف انت اتمرنت ايه. عايز تعمل فول بودي ستريتشنج مفيش مشكله، عايز تعمل ستريتشنج للابر بودي لو انت بتتمرن شولدر او تشيست او باك مفيش مشكله خالص. 10 دقائق كل تمرين بتتمرنه، وهسيب لك لينكات التمرين عندي في الكومنتس او هسيبها لك في فيديو مخصوص. التمارين دي عباره ان انت بتتمرن كل تمرين بالاداء اللي انا حاطته لك في الفيديو، وتتمرن لمده 5 ل 10 ثواني ثابت مش بتتحرك، بتفضل ثابت لمده 10 دقائق. مثلا مثال قدامك دلوقتي، لو انا عايز اعمل ستاتيك ستريتش للتراي هعمل كده وهشد الترايسبس كده تمام وافضل ثابت لمده 10 ثواني، بيبدا يعمل معايا ستاتيك ستريتشنج وبيقلل الالم اللي موجود في العضله. لو انت بتتمرن رجل تقدر تتمرن رجل ستاتيك ستريتشنج بعد التمرين برضو، وده بيخليك تستفيد من التمرين ويساعدك على الزياده العضليه. ولو انت استفدت في الفيديو ده ما تنساش تعمل لي لايك وكومنت وسيب لي كومنتس انت محتاج ان انا اتكلم على ايه، لان انا بعمل فيديوز بناء على الكومنت اللي موجوده عندي في الفيديو.